يسعد لي صباحكم اخواتي. الله رايحين رحلة نحن باسطنبول على منطقة جديدة صيد سمك. شاهدوا معنا يا اخواتي، اورجيكم كل لحظة بلحظة. هي البحر مثل ما انكم شايفين، حاليا الله بالعالي بنص البحر تقريبا، مناطق عالية. راح اصوركم كله اول باول. شايفين فوق وهي عدة الصيد جاهزين. وهي الصياد الماهر. دعونا اخواتي. حاليا نحن عند زياء البحر، شايفين البحر صار بهالطرف. نحن رايحين على طرف الشلال، في نيجي حوالين البحر في شلال. انا راح اصور لكم الشلال، شوفوا قوة المي عم تنزل منه. صار البحر بهذا الطرف حاليا. جد منطقة يا شباب، اخواتي ما شايفين الزوم بيجي. شوفوا ما احلى البيوت فوق كلها حوالين البحر. منطقة عن جد كثير حلوة وراقية، أكثريتها فيها سياح. إشارة طبعا. دخلنا على الحديقة اللي فيها النبعة السمك. ما دخليناك ولا سمكة بالبحر. إن شاء الله. أعطيني شو تواضعكم، احكوا كلمتين. شو الوضع؟ إن شاء الله خير، إن شاء الله رزاق الله. يا الله يا الله، ادعوا لنا يا شباب، ادعوا لنا. شايفين يا جماعة، جد الحديقة فخامة معنى الكلمة. انتم شايفين هذا اهم شيء كيف مشي الصيادات. طبعا انا كمان صيادات. هون في جسر، كما انكم شايفين لسه طبعا العالم نايمة. هي الظهر بتلاقوا الحديقة متعبية يا الظهريات. حاليا الساعة العالم نايمة، نحن حاليا الساعة 8 الصبح. انتم هيكم شايفين. وين توقفوا؟ هنيك مو ايرو يعني. شوفوا لي الجسر يا جماعة، تحته البحيرة، بحرة. يا رب يكون في سمك، يعني انه بس كان برد الجو السمك بيختفي. هلا هو في برد بس ايش اسمه وشميسة. رح نشوف هون الأرض، هون نشوف في سمك بين وجه المي. ما في حركة حاليا. خلينا نقرب شوي اصور لكم. لا لا جوا، روح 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 جوا. هاي بحرة. بس الكويسة فيها اخواتي، عالم تستأجر سفن من هون، سفن صغار، وبتدخل ياخذوك الرحلة فيها. شايفين؟ تعالوا، هاي شجرة التين بس فاضي طبعا. شوف، شايفين هيك شلال. والله حأقرب لكم شوي على المي عشان يكون في سمك ما في سمك. يلا قولوا يا رب يا كريم. اوعى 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 حمودة اوعى. انا خايف معنا اوعى. في سمك في. كنت عم اتمسخر عليهم انا وعي. إيه بس عن جد ما في محل تكمش. معلش اصبروا علي شوي. على الحجر، حشيش عم بزحط. تعال هون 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 هون. قرب هون شوي جوا، تعال. شايفين اخواتي هدول كله سمك. تعرفوا انتوا ما حدا بيشوفنا. افتح افتح الكرسي، افتح. ايوه وهي وصلنا اخواتي على منطقة الشلال. شوفوا هاي الشلال، مثل ما انكم شايفين. بالعادة بيكون السمك وينه على وجه المي. هو في السمك حاليا مو برد، لسه ما طلعت الشمس، السمك كله متخبي. يلا ادعوا لنا اخواتي، برجع بفتح معكم فيديو ثاني. اخواتي هاي نحن بلشنا، استفتحنا اول واحد الحمد لله. بسم الله. وهي عامر كمان. شوفوا اخواتي، وهي نيكل ابوي. في حجي صح له ما هو ملتيه على النقرة. ادعوا لنا اخواتي، هي توفينا باول واحد. طبعا اخواتي ما قلت لكم لحظة، هي المنطقة ما بيطلع فيها غير سمك البوري، معروف السوريين، اكثرية السوريين ما بياكلوا غير سمك البوري. شيل يلا يلا ادعوا لنا اخواتي.